يا شباب ما حدا عنده بيت مهديهم، هدي بيحوش عالم هديهم. شوف هاي السقف تحت، السقف طلع تحت، ما في شيء، ما في شيء. تعال هاي. الله اكبر. مدينة بنش، مدينة بنش، مدينة بنش، 3/11/2012، قصف الطيران الحربي الميج. الله اكبر. لا يزال الاهالي يحاولون انقاذ الجرحى.